بص. اهم حاجه في الكشري الصلصه كتير. بص. انا النهارده نزلت كرموز مخصوص عشان اجرب اقدم محل كشري هناك، بقاله 40 سنه بيعمل كشري، البحطيطي. وده كده شكل طبق الكشري بعد ما اتعمل. وعاوز اقول لكم ان اي طلب كشري بينزل معاه الطماطم ديت اللي مفيش كتير في اسكندريه بيعملوها. وطبعا كشري يعني صلصه ودقه، ودلوقتي هنحط الصلصه. بص بص. اهم حاجه في الكشري الصلصه كتير. بص لازم تبقى متغرق صلصه. يلا بقى نحط الدقه. انا عن نفسي بحبها متغرقه اصلا دقه، الكشري اصلا عباره عن دقه وصلصه. بقى نقلب كله في بعضه كده عشان ندوق بقى، ونقول بسم الله بقى وندوق. يلا بينا. 100 100. اولا المكرونه مش معجنه، والرز الحبايه بحباتها كده. لا بجد يا جماعه طعم جامد. ده غير ان الصلصه اصلا متسبكه كده وتقيله، تحس ان انت عاملها في البيت، مش رايح تاكل في محل بره. نيجي بقى ندوقها بالطماطم العالميه اللي عندهم دي. نحطها على الطبق الكشري، ندوق بالطماطم. طماطم حاميه، وانا ماليش في الحامي بس عجبتني. وحطيت الكشري دي في منطقه ثانيه خالص، الطعم بقى جديد وغريب. ده غير كمان ان البحطيطي عنده سندوتشات، مش شغال كشري بس. تعالوا نشوف السندوتشات اللي عنده ايه. دلوقتي هنبتدي ناكل السندوتشات وندوقها ونقول ايه راينا. نبدا بيها الصدوق المشكل جبن. بصوا بقى، نقول بسم الله وندوق. تحفه. انا مبسوط، انا مش بقول كلام وخلاص، انا بقول رايي بجد والله العظيم. يعني الحاجات هنا نضيفه جدا يا جماعه والله العظيم. نيجي بقى دلوقتي عشان ندوق الكبده. شايفين سندوتش الكبده عامل ازاي؟ انتوا متخيلين السندوتش ده كله ب 5 جنيه؟ هنا البحطيطي عامل عرض عليه ب 5 جنيه، وكمان البيتي بان ب 10 جنيه. ودلوقتي كبده يعني ليمون، هندي كبده عصره ليمون كده. كبده متبله يا جماعه تحفه. عايز اقول لكم ان المكان هنا بيستخدم امريكاني درجه اولى. تحفه. بعد ما اكلنا ظبطنا الدنيا، نبلع بقى شويه عناب صعيدي من اللي قلبك يحبه. نقول بسم الله وندوق. عناب ما فيهوش غلطه، 10 على 10. دلوقتي احنا معانا محمد صاحب محلات البحطيطي. قول لنا بقى محمد العروض اللي عندك ايه؟ يعني عندي علبه الكشري بتبدا من اول 10 15 20 25 30. يعني العلبه دي مثلا في اي مطعم بره بتتباع ب 20 وب 25. انا عندي عامل عليها عرض ب 10 جنيه. والعلبه دي كمان عندي عامل عليها عرض ب 20 جنيه. وعندي الكبده متلاند شفاف عامل عليها عرض الرغيف ب 5 جنيه فين، والشامي ب 10 والباكيمان ب 10. تمام، يعني هتعمل واجب مع الناس اللي هتيجي من عندي؟ اكيد طبعا. خلاص. اكيد. تعالوا جربوا كشري البحطيطي، صدقوني مش هتندموا والله. عايزينك بقى